النهارده بقى هنعمل العيش اللي هو الطري، العيش الافران اللي هو بتاع الافراح. زي ما انتم شايفين انا جبت كده دقيق. طبعا انت تجيبي الكميه اللي انت عايزاها، كتير قليل طبعا اللي انت هتعمليه. فانا طبعا انا بعيرش، انا بجيب كده من الجردل وبحط كده بالمعيار كده وخلاص بالنظر كده. فانت لو هتعملي كيلو هتحط له معلقتين سكر ومعلقه خميره، مش اكتر من كده، ورشه ملح زي ما انتم شايفين اهوت. دوت بقى العيش بتاع الافراح، هتاكلي بقى شوية عيش حاجة كده بقى بسم الله ما شاء الله تحفة. جربي الطريقة دي وهتعجبك جدا. وبتعجني بقى بمية على لبن، يعني لو عندك لبن بتعجنيه بلبن، عندك مية بتعملي بمية، بس الافضل ان انت تحط عليه لبن. تاني حاجة وبتحط له بقى زيت وسمنة. طبعا كيلو الدقيق بتحطي له معلقتين سمنة وقيمة نص كوباية زيت كده. واخدين بالكم معايا؟ الزيت طبعا بيديله لون احمر، والسكر اللي احنا حاطينه بيخليه محمر شوية. يعني السكر بيزود حمار العيش معاكي، فانتي حاولي تظبطي مقاديرك كده علشان يطلع معاكي حلو. زي ما انتم شايفين اهوت. طبعا بقى بتعملي بقى جنب شوية فراخ مشوية، مثلا هتعملي غدوة كده بطاطس وجبنة وحاجات كده بتعمليه. واخدة بالك معايا؟ يعني يبقى حلو احسن من عيش الافران 100 مرة، وحاجة نضيفة في البيت وانت عاملاها ومجرباها. زي ما انتم شايفين اهوت. بس هقلب المكونات كده مع بعضها الاول، وبعد كده بقى هعجن بقى بايديا الاتنين. فطبعا ما يعرفش بقى ان انا اعمل ايه بايديا الاتنين كده قدامكم، اما بس الم الدقيق كده مع بعضه. بعد كده هعمل بقى العجين، اخليه يلف مع بعضه كده الاول واعجنه على القاسي علشان يديني العرق كده ويبقى فيه المطه الحلوه دي. ما يبقاش العيش مصلصل مني ومش حلو كده ومفيش فيه عرق. طبعا كل ما تعجنيه وتلفيه لف مظبوط يديكي عرق كويس. زي ما انتم شايفين اهوت. انا بقى همسك الم الدقيق اهوت. بسم الله الرحمن الرحيم اهوت. ألمه الأول كده وأعجنه شوية كده على القاسي، وبعد كده بقى أزود شوية بشوية. واعملي حساب إن انت لسه هتحطي السمنة والزيت عشان ما يتمرقش معاكي. وكل ما تكوني عايزة العجين حلو وقابب معاكي خليه ايه جامد شوية، اللي هو فيه عرق شوية. زي ما انتم شايفين اهوت. طبعا بقى ولو انت لسه جديدة معايا في القناة، يا ريت فضلا وليس أمرا تنوروني كده في قناتي، هكون سعيدة جدا بوجودكم جنبي في القناة. ربنا يخليكم ليا ويديمكم نعمة في حياتي يا رب. واحب اشكر كل اخواتي وحبايبي اللي دخلوا كده ونوروني في القناة. بشكركم جدا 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 على وجودكم جنبي في القناة. وبشكر كمان اللي لسه مدخلوش بس هم يدخلوا ان شاء الله. انا كنت نسيت البيكنج باودر، فجبته اهوت. هقلبه في شوية دقيق الاول، وبعد كده هعجنه تاني في العجين. يعني النفر بينسى بطريقة صعبة جدا. بس انا قبل ما اخلص عجين كنت لحقته كده وحطيته بقى في شوية دقيق الاول. لو انتم شايفين اهوت. ما كانش ينفع ان انا احطه على العجين كده مره واحده، هيكلكع بقى ومش هيبقى حلو. حطيت شويه دقيق وقمت رايحه لفه فيهم كده زي ما انتم شايفين. وبعد كده هقوم بقى مدخلاه كله مع بعضه في العجين. واعجني بقى لما تبقى معاكي عجينه حلوه كده وطريه وناعمه، مفيش فيها اي تشريح ولا اي حاجه. شايفين بقى بعد ما خلصت بقى عجين سيبته ارتاح. لازم تسيبي العجينه ترتاح معاكي الاول. وبعد ما ارتاحت العجينه معايا جبتها بقى قرصتها على الطبليه زي ما انتم شايفين. طبعا عشان انا بحط بايد واحده عشان ماسكه التليفون بالايد التانية اهوت. بتمسكيه بقى الاول تقرصيه. انا مسكته الاول قرصته وسبته على الطبليه كده على ما خلصت تقريص، وبعد كده خبزت بقى وحطيته كده في المكنه علشان يطلع مساوي معايا زي ما انتم شايفين. وده بقى خلصت على طول خبيز. وطلعت ولعت الفرن زي ما انتم شايفين اهوت. وحطيت شايفين بقى العيش وجماله حاجة كده بسم الله ما شاء الله تحفة. طبعا انت عايزة تعمليه مدور اعمليه، عايزاه مطول كده مطول اللي يريحك. ان شاء الله برضو مرة تانية اعملهولكوا برضو مطول. سوري مدور. بس عشان انا عاملاه في المكنة طالع مدور، لو انت عاملاه على ايديكي هيطلع مدور معاكي.
شايفين لون العيش عامل ازاي طري بقى. يوم ما كنت انا شاوية فراخ، فقمت قايلة بقى ايه اما اعمل جنبهم شوية عيش طريين كده، اما بيكون بقى حاجة طرية جنب الفراخ وكده بتبقى حلوة احسن من عيش الطابونة. يعني بيبقى طري كده وحاجة انت عاملاها في البيت ونضيفة وحاطة فيها سمنة ولبن وزيت، يعني حاجة بسم الله ما شاء الله جميلة جدا. ان شاء الله مرة تانية هنعمله مدور عشان اوريكم بقى زي بتاع الافراح بالظبط، بس عشان انا عاملاه في المكنة طلع بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بس حاجة بسم الله ما شاء الله اللهم بارك يا رب، حاجة جميلة جدا وحاجة نضيفة وعاملاها في البيت. ويعني مثلا لو هتشوي فراخ هتقوم انت متبلة فراخك وسايباها، وبعد كده مشتغلة في العيش هتعجنيه على ما تلفي لفة او تستفي حاجة او كده هيكون خمر معاكي، تقومي جاية خبزاه بالشكل دوت ويا دوبك تخلصي خبيز. شايفين لون العيش عامل ازاي؟ بصراحة مفيش احلى من كده. عيش افراح ولا مش عيش افراح؟ طبعا في بقى بيحط عليه تانك بقى اللي هو اللون اللي هو العصير البرتقال اللي هو بيديله اللون البرتقاني دوت. وفي بيعملوا كده فاللي يريحك، عايزة تبقى لونه برتقاني زي ايه، في فرانين بيعملوه لونه برتقاني كده تحس ان هو لونه برتقاني كده، هو مبقاش مديه ولا حاجة ولا مستمن. هو دوت السر بتاعه ان هو بيبقى ايه، حاطط عليه فروت اللي هو عصير البرتقال. تيجي اكياس كبيرة كده او برطمانات، او ان انتي تحطي عليه مثلا تعملي كمية بسيطة تحطي عليها كيس من ابو 2 جنيه دوت، هيخليلك لونها اصفر زي ما بتشوفيه. ده سر صفار الدقيق. شايفين لون العيش عامل ازاي؟ بصراحة مفيش احلى من كده بقى. خلصت اهوت، معادش معايا الا حاجات بسيطة. شايفين لون العيش عامل ازاي؟ حاجة كده بسم الله ما شاء الله تحفة. جربي بقى الطريقة ديت وهتعجبك جدا ومش هتبطلي تعمليها. يعني عندك فراخ مشوية ما عندكش فراخ مشوية مش هتبطلي تعمليها. هو لا هو كماج ولا هو عيش ناشف من غير مثلا سمنة وكده، لا هو ايه، بيبقى طري كده زي بتاع الافراح بالظبط. زي ما انتوا شايفين كده اهوت طالع كله قابب بسم الله ما شاء الله. قابب ليه؟ لاني واخد حقه في العجين واخد حقه في الخبيز وسبته لما ارتاح فطلع معايا بالشكل الجميل الحلو ده. ويبقى النهارده كده بقى الفيديو خلص معاكم، اشوفكم فيديو جديد احلى واحلى، مع السلامة.